وبالتالي السيد الوزير، أنا كنطرح لك هذا الإكراه، كتعاين هذه المنظومة التعليمية في هذه المنطقة خلال التنقل في العطلة الصيفية، لأنه ما يمكن لواحد معلم ولا أستاذ عنده وليدات يمكن له يقطع في الطيارة 4 الناس ولا 5 ولا عنده السيارة ولا كذا. وبالتالي نطلب منكم باش تفكروا تفكير جدي من أجل مساعدة هذه الشريحة الكبيرة عن طريق المصالح الاجتماعية وزارة التربية والتعليم، عن طريق الدعم المباشر لهم، عن طريق ما عرفت. خاصكم السيد الوزير، هذه شريحة كبيرة وساهمت في بناء هذه المنطقة بناء كبير وكونت أجيال. حنا راه قرينا حنا في المدارس كانوا غير جوج ثلاثة، اليوم راه كنتكلموا على مدارس بالعشرات. وبالتالي السيد الوزير، أنا كنطلب منك على أنك تولي هذه الفئة اللي كاينة في هذه الجهة كامل العناية وتشوف كيفاش تساعدهم، لأن هذا مشكل فعلا حقيقي. اليوم في السيد الوزير خلال التدشينات.